على القراءة والأدب والشعر والثقافة. فاكر أبيات مما كتبته؟ هي قصيدة صغيرة لكن أتصور أنها قد تكون في التوقيت الحالي أو توقيت سابق مفيدة شوية. قلت: ضحكوا علينا وقالوا العالم العربي، من المحيط للخليج فيه الكلام عربي، لفيت بلاد العرب ما فهمت ولا كلمة، طلعوا العرب يا عرب ما بيعرفوش عربي. العرب بطلت تنطق بلغة الضاد، وبطلت تفتكر ان العرب امجاد، ورضيوا بالمسكنة عن نخوة الاسياد، وارضنا بطلت تتكلم العربي. ايه اللي فاضل عشان اهل العرب تصحى؟ الكل دخلوا الفصول واحنا اللي في الفسحة، يظهر كلامي بلهجة مصري مش واضح، مع اني عاشق وعشقي في العيون فاضح لكل عربي وللعربية الفصحى.